بي بي اتش اثنيناتهم فون فون فون. إذا جاء بعد حرف الأي مرتين ال، حرفين ال، أي ال ال، all all، small small، all. إذا جاء حرف إي في نهاية الكلمة فإنه لا يلفظ، يكتب ولا يلفظ إلا في كلمات قليلة جدا. إن كلمة سلايد منتهية بحرف الإي، لكن الإي كتبناه بس ما لفظناه. سلايد سلايد، يعني أي كلمة تنتهي بالإي حرف الإي يكتب ولا يلفظ. لكن شو وقت يلفظ؟ يلفظ عندنا في كلمات قليلة، مثلا الضمائر شي هي، هي هو، ومي أنا ضمير مفعول به. شي، هي، مي.